لنمهد دربا ليأتي. لا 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 لن تسيرها دنيانا لنمهد. يستكمل ما كان له. في الكون كراما إحسان. لم نخلق عبثا لا حاشا. إحسان يتلو الإحسان لم. صباح الخير العميرات، واش راكم الكبيدات؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير، ان شاء الله هذا الفيديو تلقاكم بصحة جيدة يا رب. انا صباح الحمد لله، كما شفتوا في la vidéo بديتها لكم اليوم روتيني صباحي. نوض شوية بكري على 8:30، رحت غسلت وجهي البنات، رحت la douche، ومن بعد رحت صليت، توضيت وصليت، ربي يتقبل. هنايا رحت direct طيبت حليبي وراني نستقهوى بالعقل، راني في الصالو وراني نتفرج في المسلسل. البارح الحلقة تاع البارح ما تفرجتهاش، راني نتبع في المسلسل تاع الخائن، فيلم لبناني مع ممثلين سوريين يا البنات. déjà تفرجته بصح راني نعاود له الحلقة تاع البارح، جازت ما شفتهاش بيا، دوك راني نعاود فيها. هاد المسلسل يعجبني بالبزاف، الممثلين تاع سوريا يعرفوا انا نشتي الدراما السورية يا البنات، وتاني كاين اللبنانيين، تاني اللبنانيين يعرفوا يا البنات بالبزاف. donc جاز وراني نعاود فيه. هنا راني نشرب القهوة تاعي بالعقل، وهنايا كاين كرواسو يا البنات، كاين تاني هذاك الكاطو، بصح راني نشرب بالكرواسو. والحليب تاعي كيما العادة لازم الشوكولا، لازم فيه بزاف قهوة، نشرب كي شغل حليب بالقهوة بالبزاف، ما نشربش حليب بيض. وتاني حطيت هذيك البطاطا تاع الياغوت كي شغل كي نتقهوى صباح يا البنات، donc حتى الزوج باش نفطر، باش يشد لي هذاك القهوة حتى الزوج ولا ثلاثة باش نفطر. اذا فطرت من داك ما نفطرش، اذا كاين فطور نفطر، sinon ما نطيبش على جالي. هنايا شهيتكم في الجنة، شوفوا كيف راني ناكل ونتفرج، ولا غير شوفوا هنايا deuxième jour اللي ما خدمت. donc البارح سيقت كلش، ال ménage راه fort، الحالة راهي نقية تشعل. donc deuxième jour راني نريح فيها بلا عقل، ندير كامل اموراتي، نريح مع راسي، نروبوزي، ندوش، ونشوف واسمو الحوايج اللي نلبسهم اذا مغسولين ولا لا لا. المهم deuxième jour والله toujours تعجبني parce que ما فيهاش بزاف الخدمة، ما فيهاش لاعيه والله، ماشي كيما premier jour. شوفوا غير الخدمة. انايا كما راكم تشوفوا راكم تستقهووا معايا، شهيتكم في الجنة البنات. حبيت هكا شوفوا على بالي بلي الروتينات كيما هكا يعجبوكم، donc كتبوا لي في التعليقات باش نزيد نبارطاجي معكم واش حبيتو. هنايا دوك راني حابة ن partager معكم روتيني الصباحي من الصباح حتى العشية، ياك رانا متفاهمين. بصح اليوم روتين simple وخفيف، ما فيهاش بزاف تهمبير ومنا، parce que قلت لكم راهي الحالة مقيه، راهي تشعل. donc مازال برك هكا نفرس شوية في الحالة ونجوز عليها بالي حاجة باينة، حاشاكم البنات، هكا نشوف الحالة برك. parce que انايا شوفوا عندي des fois هكا يطيح الخبز في الارض، des fois يطيح هكا حاجة نجوز عليها. هنايا كي بعد كيس قهوة بيا رحت حطيتهم في lavabo. هنا رحت نسقم la chambre تاعي direct، نسقم في الفراش، ما نعاودش يا البنات ال couvre-lit، لا لا. هنايا كانت les draps يا البنات. بالنسبة حبيت نقول لكم راني ندير les draps، par exemple داري وين راني ساكنة الفورنو سخانه بالبزاف، donc واش ندير ال drap وبعدا في الليل نجبد couverture ونتغطى بها. دوك نوري لكم واحد l'astuce كيفاه راني ندير انايا. كيما هذا وين فرشتها يا ربي، جديدة نقية، البارح اللي فرشتها. دوك قلت لكم 2 jours هكا ولا 3 jours نحي الفرش نعاود له. هنايا شوفوا فرشتو صافي راه نقي. دوك كيفاه ندير نفرش la housse تاعي مع المخايط تاعي. après كيفاه ندير نروح direct ندير ال couvre-lit تاعي جاية في la couette عندي في ال blanc simple، نفرشها ومن بعد نزيد les draps من الفوق، ما تبانش كامل ال draps يا البنات parce que زدت هذيك la couette. donc من بعد في الليل نحو غير les draps هذاك ونتغطاو normal. اللي عندكم les couettes هكا في ال blanc simple ولا غير bonne idée مليحة ديروها. كي ديروا drap وحدها تخرج لكم drap parce que رانا في الشتا. donc كيفاه ديروها فوق couette ولا فوق هكا تفراسيت، كيف نقولوها يا ربي نسيتها، الزوره هذيك ولا ما باش كيف يقولوا لها. مهم هكا غطايه تاع الشتا ديروها couvre-lit هكا. مهم يكون اذا عندكم هكا في ال simple ديروا فوقها من les draps ولا غير يبان شباب بزاف. شوفوا النتيجة هنايا سقمت خملت كامل la chambre تاعي، قلت لكم الحالة راهي نقية. نروح للصالو تاعي نبدا نفرس في الحالة، نحي كامل وسمو كيما هادو تاع البارح خليناهم هكذاك. دوك نحي فيهم ونقيها، قلت لكم ما نمسح برك شوية تاع les tables ونحي هكا نفرس في الحالة. الحالة راهي نقية الله الله. donc la journée تاع اليوم ماشي زعما نتعب، ما نتعبش، non راني هايلة، ندير غير حاجة خفيفة parce que ال premier jour اللي راني نسيق وندير كلش، باش deuxième jour نريح، باش troisième jour كي نروح نخدم ما نعيش بزاف. هذه هو ال programme تاعي. قولوا لي est-ce que نتوما كيما انا، ولا كتبوا لي تعليقات واحد اخرين، ولا قولوا لي واش راكم حابين انا ن répondre. هنايا بالنسبة كاين بزاف البنات يكتبوا لي تعليقات يقولوا لي زعما على ال chambre تاعي est-ce que درتيها même chambre ولا لا لا. انايا شوفوا عبالكم السكنة ضيقه، ماشي كيما زعما الدار هكا تبنيها تجي واسعة وكامل، السكنة تاع la ville ضيقه، donc ما جاوش complet في chambre وحده. واش درت؟ chambre خدت فيها le lit تاعي ودرت فيها la coiffeuse و les tables de nuit، و chambre من هي درت فيها الخزانة تاعي. هذه هي يا البنات parce que الضيق ياك كيما قلت لكم. ومن بعد après ان شاء الله نوري لكم في la vidéo تشوفوا. واحد الاخت كتبت لي تعليق قالت لي وعلاه ما درتيش chambre تك كيف كيف كامل في chambre واحدة؟ ما تقدريش parce que الوسع ماشي كيف كيف كيما السكنة واحد يبنيها ولا ما على باليش كيفاه، لا ديال صغر بالبزاف. donc سيينا في الاول نديرو هكذاك، ومن بعد كيعيط لي راجلي قال لي ما نقدروش نديروها parce que les dimensions تاع الخزانة جات كبيرة. donc حطيتها في chambre normal، راني ساكنة وحدي، donc ماشي حاجة تجينيني، au contraire نرقد هنا ونروح من هنا نلبس عادي، نلقى راحتي très très bien مليحة. كي ديروا هكا ولا غير اذا عندكم ليسا مليحة بالبزاف. كشغل كي ديروا ال chambre complète في chambre تضيق، اذا راهي واسعة d'accord، بصح هذيك ضيق تخلي برك هكا شوية non. انا نتقلق من العفسة هذه ولا ما باليش، لازم يكون ليسا في chambre. donc حطيت غير le lit في chambre والخزانه ملهي. هذا هو. من بعد ن partager معكم la vidéo تشوفوا كيفاه درت لهم. هنايا راني نقي برك في les tables تاوعي، قلت لكم الحالة راهي نقية، ما تشوفوش بالكم من هنا parce que راه معمر. كاش خطره هكا ندير لكم فيديو ونفرسوه كيف كيف. هنايا شوفوها، قلت لكم الحالة راهي نقية. donc نحيت برك هكا مسحت les tables. وخليتهم هنايا. رحت direct باش ن partager معاكم وصفه الموسكوتشو. على بالي chaque fois ندير معاكم في la vidéo نوريها لكم، تقولوا لي كيفاه درتيها. هنايا تبعوا la vidéo معاه. هنايا ب5 تاع بيضات ديريها، ولا غير كيما تاع شتو تاع الموسكوتشو تاع الصاله تاع الافراح هذوك اللي يديروها، هذيك هي. هنا عندي 5 تاع البيض، هنا عندي كاس تاع السكر بصح ناقصين 2 صباع، الزيت والحليب كيف كيف. وهنايا حبيت ندير لها رمانيه البنات لداخل، والله غير تجي روعه، حبيت نسيها. داير شفتها عند وحده هكا درتها، قلت والله غير ندير رمان داخل. وعندي تاني deux sachets تاع la levure chimique. تبعوا معايا la vidéo. هاد المسكوتشو يا البنات ما نديرها ni batteur ni بوسمو بال fouet، non، في l'hachoir. اذا عندك l'hachoir تبعي معايا وديريها وتشوفي كيفاه تخرج لك. انا ما عنديش batteur، مازال ما شريتوش، ولا عندي bras mixeur تاني ما عنديش. حبيت ندير ماشي بال fouet عندي، بصح ما حبيتش نديرها بال fouet، حبيت نديرها ب l'hachoir. خرجت لي روعه، toujours تخرج لي البنات. اللي ديتها لاختي تاني، اللي حطيتها نهار اللي جاوني الضياف تاني نديرها. شوفوا راني ندير موسكوتشو parce que chaque fois نشرو les petits pains ومنا خلاص كرهت منهم. donc صافي راني ندير موسكوتشو يشد لنا، même راجلي يحب ياكل الموسكوتشو مع الصباح. donc هنايا درت 5 بيضات، ومن بعد ندير كاس هذاك تاع السكر، ديروا كيف كيف يا البنات ماشي معمر. شوفوا الكاس تاعي، ومن بعد نبدا نشعل l'hachoir تاعي حتى نشوف بلي la couleur هذيك تاع البيض تبدلت ولات. عبالكم كي تشوفوا بلي تبدلت la couleur هذيك هي خلاص داب كامل السكر مع البيض. ومن بعد نزيد الزيت شوية بشوية، حتى شوفوا الزيت ما ديروش كامل، انا ندير بشوية بشوية. ولا غير يا البنات الموسكوتشو تاع l'hachoir تجي روعه، سيوها ردوا لي بالخبر. اللي ما عندهاش batteur، اللي ما عندهاش واسمو تاني ال bras mixeur، ولا ما عندهاش normal ديري هادي، ماشي زعما شرط لازم يكون عندك bras ولا batteur. شرو بلا عقل يا البنات، انا ما عنديش، عندي غير ال fouet، بصح حبيت نديرها بال bras ب l'hachoir. هنا راني ندير زيت شوية بشوية، قلت لكم نفس الكيل الكاس اللي راكم تشوفوه عندي، نتوما ديروا اي كاس عندكم، نقصوا برك شوية ما تعمروش كاس ناقص 2 صباعتين ولا كيف نقولها لكم. المهم راكم تشوفوا هنايا هاد الكيكه تاعي تدي 5 بيضات ياك، ولا غير تخرج كيما تاع الاعراس. تبعوا la fin، ومن بعد chaque fois ولا غنديرها في la vidéo نقول نحب ن partager ها معاكم، هاي ليك جات الفرصة باش ن partager ها معاكم. هنايا كيما قلت لكم الحالة نقية وكامل. donc اليوم واش ندير، وجدت هاد المسكوتشو الغدوه من داك باش au moins نتقهووا بها، باش ما نشروش خلاص les croissants منا ولا غير بزاف toujours، ماشي بزاف على دراهم toujours ناكلوهم. donc تعيي من حاجة كي تاكليها toujours. يجوا les موسكوتشو برا يتباعوا كامل، بصح ماشي كيما تاع الدار، des fois يجي يابس des fois يجي، بصح ماشي كيما تاع الدار. تسلكي روحك اذا جا كاش واحد هكا على غفلة ولا، بصح هنايا كيكون هكا parce que la quantité ماشي بزاف، 5 بيض وشوية زيت شوية وسمو صافي تقدري ديري موسكوتشو في الدار وكيما تاع الصاله. دوك تشوفوا النتيجة. هنا يعني نزيد زيت شوية بشوية حتى وين تبدل la couleur هذيك تاع البيض تاعي كلش، نشوف بلي كلش ذاب. هنايا راني نشوف الداخل يا البنات، نتوما فتحوا شوفوا. هنايا نزيد البيض، عفوا نزيد الحليب. هنايا بعد ما غليته ماشي تخلوه حتى يسخن حتى يطيب، non شوية برك دافي هكا ونحوه. هنايا نزيد نحرك bien، ومن بعد نبدا ندير la farine تاعي. بالنسبة للفارينه عينكم هي ميزانكم. هنايا بالك تشد لي هكا نص الكاس وشوية، مهم باش ما تخرجش واسمو لداخل كشغل فيها فارينه بزاف، non ندير شوية تاع citron، قشور تاع ليمون. نتوما اذا عندكم فانيليا ولا حطوا واش عندكم لداخل كذوق، c'est des goûts نتوما خيروا واش من ال goût تاعكم. هنايا الفارينه راني ندير بالمغرف، عينكم هي ميزانكم وعلى حسب الفارينه تاعكم. انايا شوف انايا ندير بوسمو، ومن بعد نزيد نحرك ندير la levure يا البنات، 2 sachets تاع la levure ياك باش تطلعكم كيما تاع la salle هكا نعيطوا لهم موسكوتشو ولا تاع واسمو كيكة الافراح هكا عيطوا لها. déjà انايا في عرسي شحال خدمتهم، عبالكم بلي شفت بلي يديروا les mini cakes هذوك، donc commandé ت بزاف ودرتهم في عرسي ولا غير جاو بنان بالبزاف ملاح في الطابله هكا في les tables حطيتهم، وزيد حطيت الكاطو منه كيما راكم تشوفون. درت 2 sachets تاع la levure chimique، ومن بعد نزيد القشور الليمون. ومن بعد نخلط كلش. اذا شفتوا بلي ناقصه زعما هكا حركوها هكا بالمغرف، اذا شفتوا بلي راهي liquide بزاف زيدوا شوية فرينه، اذا شفتوا بلي فرينه بزاف non ما ديروش، زيدوا شوية حليب ياك هكا باش تخرج لكم ولا اروع. تبعوا معايا la vidéo باش تشوفوه. هنايا هاد الكيكه déjà درتها chaque fois ندير لكم برك هكا النتيجة، حبيت اليوم نبارطاجيها معكم كي شغل كيفاه نديرها من الاول. هنايا القالب تاعي ال moule تاعي راني درت له شوية زيت ودرت له ثاني شوية فرينه. اذا عندكم زبدة ديروا زبدة خير يا البنات، انا هنايا نسيت درت الزيت والفرينه، راني نعمر فيها ومن بعد ندير كلمسه من عندي، درت حبيبه رمان خرجوا ولا اروح للداخل. والله شوفوا ما ذابوا ما والو، قعدوا هكذاك la couleur تاعهم شباب بزاف. كي تقسمي الكيك تاعك يخرج من الداخل. شوفوا هنايا ونخليها طيب لي، ديروه بالعقل برك وديروه على 45 دقيقة، وتاني حكموا الكوشة الفرن تاعكم باش طيب لكم très très bien. دوك تشوفوا كيفاه تطلع. هنايا دخلتها للكوشه ونقصلو باش تطيب لي très très bien. نحب هذيك la couleur يا البنات ال dorée ياك، ما نخليهاش هذيك بيضة ولا ما نحبش. شوفوا هنايا بعد ما خرجتها الله الله. وهنايا toujours نزوق فيها بسكر glace برك، ما نحبش ندير لها حاجة واحدة اخرى. بصح نتوما اذا عندكم شيكولا ولا ديروا لها. انا هنا درت لها السكر glace pour décoration، نتوما اذا عندكم حاجة واحدة اخرى ديكوري واش حبيتو. هنايا شوفوا كيف خرجت لي هايلة، غير ب5 بيض تقدري ديري موسكوتشو تاع الاعراس. هاي لك الوصفة يا البنات، سيوها وكتبوا لي في التعليقات كيفاه جاتكم. هنايا ما تنسونيش بالتعليق شباب باش نزيد نبارطاجي معكم. وصلنا الى نهاية الفيديو.